مرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجكم زينة زين. هذا الأسبوع غادي نتعرفوا على كل ما كيخص لي صندال، غادي نشوفوا شنو هما لي ديرنيير طوندونس في هذا الموسم، غنشوفوا كذلك شنو كيقترحوا علينا لي كوافور بالنسبة لصباغة الشعر. أما فقرة غلوكين كيف ما العادة غتكون معنا مشاركة اللي غتستافد من تغيير لو لوك ديالها، وفي نهاية الحلقة غادي نتعرفوا على الجديد اللي كيهم الجمال والموضة. خليكم معنا. الصيف جاي وقريب نتهناو من لي بوت سبرديلات والصبابط اللي كيخنقوا الرجلين باش نخليو البلاصه للسنادل لي سبارتيات ولي طونغ. هذا العام غادي نختاروا موديلات غريبه واوريجينال، ولكن ما نساوش اولا لا بالغين اللي غادي ترافقنا من الاول حتى الاخر ديال هذا الفصل. نختاروا لي بالغين بالمسامر بالسيربون ولا فلاشي، كنلبسوهم مع جميع لي لوك سواء ديال النهار ولا ديال الليل. اكتشفنا لي سبارتيات هذه شويه ومازال طوندونس حتى اليوم. في هذا الفصل كنختاروها بالمسامر ولا بالحديد، هي سهله في اللباس ولكن حضيو مع لا تراس ديال البرونزاج اللي ممكن تخلي لكم على رجلين. ولكن الا بغيتوا الراحه والسهوله اختاروا بلا شك لي بالغين ولي سبارتيات. الميزه ديال البلا هو انه مريح خصوصا للنساء اللي عندهم رجلين كيتنفخوا ولا مشاكل في الدوره الدمويه. بالنسبه للسناد العاليين لي زيسكاربان ديال هذا الفصل فيهم سيور باش يزيروا على لا شوفي ويسهلوا علينا المشي، وكيف ما كان الطالون كبير كيف ما احسن. ولكن ما تخافوش، بالنسبه للسيدات اللي ما كيعرفوش يمشيو بالطالون يمكن لكم تختاروا دي زيسكاربان كومبونسي اللي حتى هما على مود في هذا الفصل. كاينين ايضا لي صندال كومبونسي كيتلبسوا بالليل ولا بالنهار وكيسمحوا لنا نلبسوا الطالون وفي نفس الوقت نتبناو ستيل ديكونتراكتي ديال لا صندال. اذا هذا العام نختاروا اغرب الموديلات اللي تكون مريحه لينا في نفس الوقت، وما نساوش بطبيعه الحال نتهلاو في رجيلاتنا عند الاستيتيسيان ونديروا بيديكور اكسبريس. جوج المرات في السنه الماركات العالميه ديال الكوسميتيك وصالونات التجميل كيقترحوا علينا لي كوب والالوان ديال الشعر لي طوندونس. هاد الالوان كتوالم جميع السيدات وكنلقاو حتى دي زيفي اللي كيزينوا اللون ديال الشعر. نشوفوا الصور. حنا الآن في عز فصل الربيع والكل كيحتاج للتجديد والتغيير حتى على مستوى ألوان الشعر، وبهذه المناسبة دور الحلاقة العالمية كشفت على لي كوليكسيون ديالها خاصة بألوان الشعر لي طوندونس لموسم ربيع صيف 2013 واللي هي مستوحاة من سنوات الستينات. نكتشفوا جميع الألوان الجديدة لهذا الموسم. بالنسبه لاخر صيحات الموضه اللي الكوليكسيون ديال 2013 ربيع الصيف يلا خرجت دابا. هذه واحد 12 يوم تقامت في مدينه برلين او المان. الاسم ديالها هو 12 كولور كوليكسيون مقسمه الى 4 طوندونس، 4 ديال لي طوندونس. راه كاينه لا طوندونس الاولى الاسم ديالها سي مونوموتس على مستوى اللون، يعني رجعوا لي كولور بلوند ولي كولور دور، يعني الوان الشقراء ولا الالوان الفاتحه. بالنسبه لا دوزيام طوندونس الاسم ديالها هي وايت انجل، اللي هي طوندونس اللي هي يابانيه 100%. على مستوى اللون رجع لو غون روتور ديال لو روج، لو كويفري، لو فيولي، انسي كو لي كونتراست ديال لي كولور، يعني كنخلطوا بالالوان. بالنسبه لا تروازيام كوليكسيون الاسم ديالها هو غلام شيك. او نيفو دي كولور سي براتيكمون دي مارون، ولكن دي مارون على جميع المستويات، يعني دي مارون تابا، دي مارون نوازيت، انسي كو دي مارون كي سون شوكولا. اما لا كوليكسيون لا طوندونس بلوتو الاخيره الاسم ديالها هي الكتريك يود. سي اون كوليكسيون اللي هي ترو فاشن، يعني سوا اسود مع الاحمر او الاحمر مع البنفسجي، الوان اللي هما او ميم طون متقاربه ولكن متباعده في حد ذاتها. لا كوليكسيون كتوقف على سميتها ريترو نوفو. لا كوليكسيون فيها ثلاثه ديال الانواع ديال الصباغات على حسب لي باز ديال كل نوعيه ديال لا كليونت. كاينه لا باز كلير مفتوحه دان لي بيج، لا باز موين سي دان لي كويفري، اي لا باز فونسي بور لي كليونت اللي عندها لا باز فونسي ميم لو تان ديالها وداكشي كيكون شويه مغلوق. احسن حاجه تختار دان لي فيولي.
وكيف شفنا لي كولور غلامور هي الطاغية لهذا الموسم واللي كيعطيونا لوك النجوم العالميين، كيف ما مازال امتداد لو تاين داي اللي كيتماشى مع جميع الالوان كيف ما كانت لا باز ديال اللون وحتى مع لي ستيل ولي كوب. اللي خارج دابا على مود سي لو تاين داي. الوغ شنو هو لو تاين داي؟ سي لا غاسين اللي كتكون شويه مغلوقه بارابور لي بوينت اللي كيكونوا مفتوحين. الوغ الا كانت لا كليونت كتبغي شي حاجه اللي تكون واضحه وباينه كيكون واحد الفرق ديال واحد 3 درجات ما بين لا غاسين اي لا بوينت. Et le tie dye il s'adapte على حسب كل كليان، même pour les clientes qui sont un peu timides اللي ما كيبغيوش شي حاجه اللي تكون باينه بزاف on peut leur faire un tie dye mais يكون غير واحد درجه ولا 2 درجات ديال الفرق ديال التفتيح ما بين لا غاسين et la pointe. Le modèle qu'on va faire c'est un modèle اللي عنده des cheveux qui sont pas très clairs يعني la base ديالو مغلوقه en même temps aussi au niveau déjà شعرها مسبوغ. Et le teint ديالها il est pas très clair. Alors ما يمكنش نمشيو نديروا لها dans les très clairs parce que elle est obligée مع الوقت خاصها دائما تولي تفتح لواحد الدرجه مفتوحه بزاف et ça peut يكرفس لها شويه شعر. غادي نديروا لها ان كويفري شويه مغلوق هنايا au niveau غاسين في لا غاسين وفي لي بوينت غادي يكون مفتوح شويه عليه mais ça va rester un dégradé ديال واحد 2 ولا 3 درجات ديال الفرق. ألوان موسم ربيع صيف 2013 مختلفة ومتنوعة وكلها كتعطي ان لوك شيك، لكن الحصول على اللوك المثالي اللي كيناسب شكلنا وسننا كيعتمد على معايير مهنية أساسية. اول حاجه كنشوفوا لا كاماسيون ديال لابوش عندها اون بولي مات ولا اون بولي كلير. من بعد كنشوفوا لا كولور ديال لي زيو، كنشوفوا لا كولور ديال لي سورسيل اي لا باز ناتوريل ديال لا كليون. لا كولور مات دو بو كنعزلوا لي طوندونس كي سون فرواد يعني اتجاهات اللي هي بارده. alors فاش كنقولوا اتجاهات اللي هي بارده سي دي مارون غلاسي او لا دي كولور فيولين او لا دي روج كي سون تري فونسي. اما الا كانت لا كولور بشره يعني مفتوحه ولا كولور ديال العينين شويه هي مفتوحه الوغ كيمكننا نمشيو شيئا ما الالوان اللي هي مفتوحه او الالوان اللي هي الشقراء ويمكن نلعبوا بلو سيستيم ديال لو هايلايت او لا ديال لو بالياج. Alors les rayons plus la femme marocaine c'est la troisième tendance اللي اسم ديالها قلنا هو سي لو غلام شيك. علاش لو غلام شيك بالضبط؟ حيت كما قلنا فيها بالنسبه للالوان الالوان اللي يمكن لا فام ماروكان تحملها وكل ما يتعلق بالبني والبني على اشكاله بثلاثه ولا اربعه كما كنعرفوا كاين لو مارون شوكولا لو مارون طابا لي مارون غلاسي والمراه المغربيه كما كتقدرش تعمل شي الوان اللي هي ترو فوايونت. وصلنا لفقره غلوكينغ وهذا الاسبوع معنا مشاركه كيف ما العاده اللي بغات تبدل اللوك ديالها. حنا اقترحنا عليها ان ستيل بلي غيور وريناها الطريقه الصحيحه اللي يمكن ليها تلبس بها هذا لو ستيل. نتمنى ان هذه النصائح يفيدكم حتى نتوما. نشوفوا الصور. اليوم مجدولين هي اللي غادي تشارك معنا في فقره لو غلوكينغ. هاد الشابه ديال 29 سنه قررت تشارك معنا لانها ما كتزحمش على الالوان وبغات تقوي من شخصيتها بفضل لو ستيل وواحد اللباس جديد. اللباس ديالها غالبا ما كيكون بازيك وفي الوان مغلوقه. حنا غادي نحاولوا بفضل الاخصائيين ديالنا نتجاوزوا هذا المشكل ونحققوا الامنيه ديال مجدولين. مجدولين صباح الخير. مرحبا بك معنا في لو غلوكينغ. قبل ما نبداو هضر لي شويه على راسك وعلاش بغيتي ديري هاد لو غلوكينغ. الوغ دابا انا فوق ما تمشي ندير شوبينغ ولا فوق ما تلبس حوايجي تنختار يا اما الكحل دائما او لو مارون شي حاجه ستاندار اللي كي سور با دو لوردينير وما تنحاولش نزعم نلبس شي لوان اللي يقدروا يكونوا يجيو مزيانين شي مرات وكنشوف البنات الاخرين تيلبسوهم وتيجيهم زوينين مي انا عمري ما تنزعمش. دوك اللباس اللي تلبسي ديما هو هذا اللي كنشوفو دابا كيف ما قلتي افيكتيفمون لو مارون ديغرادي ديالو الجين وكما نشوفوا هكا لي بوتين. حنا غادي نبعدوا من هذا لو لوك كما قلتي اون فا ايسي ان لوك بلو اوزي. غادي نلبسوا لي غيور ما عرفتش واش ديجا لبستيهم ولا لا. المهم هذا هو لو تيم اللي انا كنقترح عليك. نبداو بلا بروميير توني ونشوفوا كي غادي تجي. زينب والفريق ديال هاد الاخصائيين غادي يحاولوا يلقاو المجدولين واحد لو لوك اللي واتيها ويبين الانوثه ديالها بطريقه جميله. باش نوصلوا لهاد النتيجه غادي نقترحوا عليها 3 ديال اللبسات تحت لو تيم ديال لي غيور اللي هو تري طوندونس في هذا الفصل. لي غيور كيمكنوا الواحد من ترقيق الجسم ديالو وكذلك يافيرمي سون ستيل.
بالنسبه ليزاكسيسوار زينب والفريق ديالها غادي يختاروا صباط تاع طالون او باش يبين الانوثه ديال المجدولين ودي ساك اللي غادي يجيو مع اللبسات الثلاثه اللي اختارينا ليها. مجدولين هذه هي اللبسه الاولى اللي اختارينا لك. كما تتشوفي فيها دي غيور خفاف. كيفاش جاتك هذه اللبسه هذه وهاد لي كولور سورتو؟ وي كنت بوحدي ما نختارهمش، ولكن فاش لبستهم عجبوني بزاف، سورتو لي طالون ما دبيش بزاف او ميم طون وي تيجيو زوينين بزاف، عجبوني بزاف. كما تتشوفي اللون متناسقين، اللي عندك في لو او داك لو فير اللي عندك في لو او كاين بحالو في لو بانطالون. لو روز تيتماشى مع داك لو سومون ولورانج اللي عندك في لي ساندال. كما قلت لك كومبونسي، يعني ما غاديش تعياي بزاف بلي طالون. اللي يمكن لي نقول لك على هاد لي غيور اوريزونتال بحال هكذا، بالنسبه للسيدات اللي تيكونوا ضعاف بزاف تيعرضوهم تعطيهم بلوس دو فوليوم الا بغاو يديروا ليكيليبر بين الفوق ديال لو كور ديالهم والتحت. من بعد ندوزو لي غيور فيرتيكال ونهضروا عليهم حتى هما ونشوفوهم في لا دوزيام توني. مجدولين كيف ما قلت لك قبيله، دابا دزنا لي غيور فيرتيكال. بالنسبه لهاد لي غيور فيرتيكال كيطولوا او ميم طون كيضعفوا. داكشي علاش حنا اختاريناهم في هاد لو بانطالون با ديليفون كيما تتشوفي. جا مع لا مورفولوجي ديالك، ولبسنا مع غير اون شوميز سامبل من الفوق كيما تتشوفي بلانش اللي تواتات معاه. كيفاش كتحسي براسك بهاد لو لوك، سورتو انت اللي قلتي لي كتلبسي غير لو نوار والمارون؟ عجبني بزاف، سي اون توني شيك وعجبتني، سي فيمينان سي شيك، سي سكو جو شيرش ان فيت. داكور، دونك ندوزو للبسه الثالثه حتى هي فيها لي غيور ونشوفو كي غادي تجيك. مجدولين توجور في لي غيور. رجعنا دابا لي غيور اوريزونتال. كيفاش كتحسي براسك في هاد لا توني؟ حتى هي مختلفه شي شويه على الاخرين. ستيل جديد عليا اللي خصني نبقى نجرب ونبقى نلبس اكثر. فوالا حنا وريناك بانه يمكن لك تلبسي لو نوار كيما قلتي لي في الاول، وتزيدي عليه غير فوالا اون توش اللي فيها شويه تكون شويه اوريجينال. كما تشوفي هنايا عندك لو او بيبلون بلي غيور او ميم طون فيه لاكسيسوار. يعني الا لبستي غير هكا بونطالون سامبل تلبسي معاه ان او بحال هكا تعطي لبسه مزيانه واوريجينال. اختارينا لك معاه كما تشوفي دي شوسور طالون بلو اللي غادي يجيو مع لو او اللي فيه لو بلو حتى هو. مجدولين في هاد لي 3 تونو اللي كلهم فيهم لي غيور. ينا وحده ارتحيتي فيها اكثر؟ الاولى لي كولور ديالها زوينين عجبوني بزاف. ودابا جاي فصل الربيع وفصل الصيف، اختيار عندك مزيان. دونك قبل ما ندوزو لو شوتينغ غادي نمشيو نشوفوا لو كوافور باش يصوب لنا الشعر ونشوفوا المكياج حتى هو. فرقات زينيزان اختارت لو بونتاكور للمجدولين. اكتشفوا معنا كيفاش تقدروا حتى نتوما تلبسوه. البونتاكور سروال كيوقف حد الركبه، كلكم كتعرفوه، ولكن خصكم تعرفوا ايضا انه ما كيديموداش. الميزه الاخرى ديالو هو انه كيجي مع كاع الاجسام، ولكن كل وحده والشكل اللي والمها. الا كان عندك دي فورم اختاري بونتاكور عريض من التحت ولبسي معاه دي تالون بوغ افيني لا سيلويت. الا كنتي رقيقه اختاري بونتاكور على شكل سروال هو اللي غادي يجي معك. بالنسبه للاثواب البونتاكور كيجي مع كلشي، واخا يكون ديال الجين القطن ولا لولان تقدري تلبسيه مع ثواب اخرى بسهوله، ولكن خصك غير تحدي شويه مع البونتاكور ديال لولان حيت يقدر يجي نيجليجي بزاف الا ما اختاريتيش اون كوب دروات. ولا بغيتي تحصلي على لوك سيكسي ما كاين ما احسن من البونتاكور سليم. اما الا بغيتي تكوني ديكونتراكتي اختاريه عريض من الفوق ومزير من التحت. البونتاكور كيتلبس مع الطالون ولا مع البلا على حسب النتيجه اللي بغيتي. وفي الصيف بونتاكور مع تيشيرت ودي بالغين كيجي فري وسهل في اللباس. وما نساوش بطبيعه الحال نزيدوا الاكسسوارات اللبسه ديالنا بحال الساك لي كوليي ولا لي براسلي. من بعد فقرة ستيليزم مجدولين غادي الآن تستفاد من فقرة لا كوافور والمكياج. مجدولين شعرها متوسط الطول ولونه طبيعي. الفرقة ديالنا نصحتها إذا ما تغير حتى شي حاجة وتكتفي بان بروشينغ كي فا ميتر اون فالور وجهها.
من بعد غادي دوز مجدولين لفقرة المكياج مع سكينة نوتر ماكيوز بروفيسيونيل اللي غادي تعاونها تحل المشاكل ديالها من ناحية التجميل. بونجور سكينة. بونجور زينب. دونك اليوم معنا مجدولين فلوري لوكين كيف ما تشوفي. قبل ما نبداو نسولوها هي شنو المشاكل اللي عندها في المكياج. الوغ مجدولين شنو المشكل اللي عندك؟ عندي عيني شويه صغيورين وعندهم واحد الفورمه مختلفه. بغيت اون ميثود باش نطلعوا شويه الفوق بالمكياج. بالمكياج. دونك سكينة انا متاكده عندها الحلول اللي غادي نقول لي زاستوس اللي غتعطيك. قبل ما نبداو نعطيوها النصائح في العينين نخليك حتى توصلي المكياج للعينين وندويو عليه. دابا غتبداي بلو تان ياك؟ داكور. خليك تبداي. قبل ما توريها اسرار المهنه سكينه غادي تخدم لو تان باش اونيفي الوجه والبشره، ومن بعد غادي دير شويه ديال لونتي سيرن باش تغطي وتخبي لي سيرن ديال المشاركه ديالنا. دونك سكينة دابا وصلنا للمكياج ديال العينين. شنو لي زاستوس اللي ممكن لك تعطي المجدولين باش تقاد لا فورم د عينيها؟ بعد ما كملنا الفون دو تان ديالنا وحطينا لا بودغ ديالنا على العين ديالنا باش تفيكسي لينا المكياج، كنصح مجدولين بانت لي عندها العين ديالها صغيره، عندها هاد لابيغ نازله، خاصها تخدم العين باش تبان لينا كبيره شويه، خاصنا نكبروا ليها العين ديالها. دونك هادشي غتورينا انت بالمكياج كيفاش يمكن لها تصحح لا فورم ديال العينين ديالها. داكور. يمكن لك تعطينا شي نصائح بالنسبه لي كولور اللي غديري المجدولين وحتى لي طوندونس اللي كاينين دابا في هاد فصل الربيع والصيف 2013. داكور. لي طوندونس اللي كاينين دابا كاينين لي كولور بحال الغوز، فيغ فليو، اللوان اللي تيكونوا باردين ما تيكونوش مجددين بزاف. واليوم اللي غنديروا المجدولين غنديروا ليها الفيغ على حساب اللبسه اللي غادي تلبس اللي عندها اليوم، غنديروا لها الفيغ غادي يولم حتى العينين ديالها حقاش هي عندها فيغ كلير. داكوغ سكينة. دونك نخليوك تبداي المكياج ديال العينين وتشرحي لنا وفيغ ا ميزور. داكور. اول حاجه غادي نديروا ليها اللون يكون كلير على تحت من العظم ديالها. لا بيير موبيل غادي نحطوا عليها هذا اللون اللي هو كلير، هذا الشكل هذا. بعد ما كملنا هذا اللون هذا كناخذوا كريون نوار وكنتيريو العين بهذا الشكل هذا، لحقاش الا خليناها بحال هكا بغينا نديرو حنا خصنا نديروه يكون لاصق مع الشفران ديالنا. الا خلينا العين بحال هكا وبغينا نديرو بحال هكا كتجينا بلاصه فيها الكريون وبلاصه ما فيهاش الكريون. سنو كنتيريو العين ديالنا بحال هكا كيف شفتي بهذا الشكل هذا وكنديروه رقيق. واش كتنصحي السيدات يستعملوا هكذا الكريون ولا الايلاينر؟ الناس اللي تيعرفوا الايلاينر يستعملوا الايلاينر، كاينين شي ناس كاينين السيدات ما كيعرفوش يديروا الايلاينر. الكريون تيكون ساهل، حنا تنقولوا السيدات شي حاجه ساهله اللي خصو يديروها. بعد ما حطينا الكريون ديالنا دابا غادي نخدموا الكريون بهذه الطريقه هذه. ما خصناش نخليو غير محطوط هكا. لا ما خصناش نخليوه، خصنا يدخل لينا مع هذا الفرق كبير اللي حنا حاطين دابا بهذه الطريقه هذه. هو كيعطينا ان غوفلي، واحد الغوفلي زوين. بعد ما درنا الكريون نوار وخدمناه بالبانسو دابا غنديروا لونفونسي. هذا اللونفونسي هو اللي كنديروه في هذا لو كوا اكسترن ديالنا باش هو اللي يكبر لينا العين. داكوغ. كاينه دابا شنو المرحله الجايه في المكياج؟ المرحله الجايه هي غنديروا الكريون من تحت من العين، نحل العين. بالنسبه للمجدولين كيف قلنا اليوم عندها العينين ديالها صغار، كيخصنا ما نديروش ليها الكريون لداخل من العين ديالها، ما تكحلش به العينين ديالها. كاع الناس اللي عندهم عينيهم صغيره ما يكحلوش العين ديالهم من الداخل، مي الا بغاو يكحلوهم بالبياض ولا بالغري. الغري يكون تري كلير بحال تعطينا غير النومبر، غير لي غوفلي كيف قلنا قبل بحال اللي درنا في الفوق ديال العين بحالو كنديروه لتحت.
كذا كنشكروك على النصائح اللي عطيتي المجدولين والسيدات اللي بغاو حتى هما يكبروا عينيهم ولا يصحوا لا فورم عينيهم الا كانوا بحال لا فورم ديال المجدولين. نتلاقاوكم مره اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا بكم معنا زينب. ميرسي بوك. مجدولين دابا مسالينا الماكياج غندوزو للمرحله الاخرى ديال الغلوكين ديالنا واللي هي لو شوتين. يلا النضاضر ولاو اكسسوار مهم ديال لا مود. اكتشفوا الشكل ولو ستيل اللي غادي يوالم لا فورم ديال وجهكم. اليوم النضاضر ولاو اكسسوار ديال الموضه. واخا ما يكونش عندكم مشكل ديال الشوف تقدروا تلبسوا النضاضر باش تزيدوا لو ستيل لو لوك ديالكم. تبعوا معنا هاد النصائح باش تعرفوا كيفاش تختاروا النضاضر اللي يجيو معكم. اول حاجه خصكم تعرفوا الشكل ديال الوجه ديالكم، واش مدور ولا اوفال، مثلث ولا ريكتانغولير. النظارات اللي كيجيو معكم يقدروا ما يجيوش مع وحده اخرى. الوجه المدور ما عنده مشكل، كيسمح لكم تلبسوا انواع كثيره ديال النظارات. لا توندونس هذا الفصل هما لي مونتور انغولير اللي كيطولوا الوجه وكيقادوا ليكيليبر. بالنسبه لوجه اوفال اختاروا اللي بغيتو على حسب الشخصيه ديالكم، حيت جميع الاشكال ديال لي مونتور يقدروا يولموكم. اما الا كان عندكم وجه مثلث ولا تريانغولير احسن ما يليق لكم هما لي مونتور اللي خفاف واللي ما باينينش بزاف باش ما يتقلوش لكم وجهكم. واخيرا بالنسبه للوجه المربع اختاروا نظارات مدورين ولا اوفال، وبطبيعه الحال ما تنساوش تسولوا لوبتيسيان ديالكم وتجربوا اشكال كثيره قبل ما تختاروا. من ناحيه ستيليزم فرقه زينيزين اختارت المجدولين العكس ديال الالوان اللي كتلبس عاده. بونتاكور فيغ او اي خضر باهت، وواحد لو توب غيي فيغ او اي كوراي اللي كيجيو مع بعضياتهم ومتناسقين مزيان. اما لي كومبونسي كوراي هما اللمسه الاخيره اللي كتعطي المجدولين واحد لا لوغ ايلونسي. هكذا كتنتهي فرقه لو غلوكينغ ديالنا، واهم حاجه لفرقتنا ديال زينيزين هي ان مجدولين عاجبها الحال. نتوما شفتوا معنا النتيجه ديال الغلوكينغ. الا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في هذه الفقره فما عليكم الا اتصلوا بالبرنامج عبر الهاتف ولا البريد الالكتروني ولا تسجلوا في صفحه البرنامج على الفيسبوك. قبل ما نختموا حلقه اليوم كنقترح عليكم هاد الصور باش نتعرفوا على اخر المستجدات اللي كتهم الجمال والموضه. مجموعه فيندي لفصل ربيع وصيف 2013 ملونه جدا وعندها قيمه فنيه رفيعه. كنلقاو عند هذه الماركه اشكال هندسيه في الملابس وحتى في الاكسسوارات والاحذيه. لي ساك ايضا فيهم اشكال مربعه جميله وملونه. عند فيندي في هذا الفصل كاينه قاعده وحده، لو باتشورك ديال المواد. الجلد كيتخلط مع لا فورور والحرير امبريمي مع لا ماي. اما الالوان فكنلقاو السومون، الخضر لون النعناع، لو سيترون، غوي، موتارد وريغليس. جا الدور ديال فيشي باش تخرج لا بيبي كريم ديالها، سميتها لا بيبي ايدياليا 601 وكتوعد بالعنايه بجميع انواع البشره في السطح وفي العمق ديالها. ابتداء من التطبيق الاول النتيجه باينه. هاد لا كريم كترطب البشره وكتخبي الحمرارات. لا تكستور ديالها خفيفه وكتخليها تنسجم بسرعه مع البشره. هي ايضا كتحمي من اشعه الشمس بفضل SPF 25. خذوها الا ما كانش عندكم الوقت باش ديروا المكياج، فهي كتعتني بالبشره وكتزينها في نفس الوقت. لوريال بروفيسيونيل وروينتا خرجوا موديل جديد ديال ستيم بود اللي ممكن تستعملوه عندكم في الدار. الميزه ديالو هما اللوحات ديال السيراميك بنظام البخار بالاضافه لسوان غني بالبروكيراتين. النتيجه هائله. الليساج كيقدر يدوم حتى ل3 الايام، وقد ما استعملنا ستيم بود قد ما الشعر كيتعالج وكيتقوى. ماركه شيسيدو خرجت عطر جديد للاحتفال ب 140 سنه ديالها. هذا العطر ما كيختلفش بزاف على العطور زين اللي خرجت في 1964، سميتو زين سيكريت بلوم.
فيه نوتات ديال أزهار ساخنة ووحدة أخرى خفيفة وغامضة. كنلقاو فيه مزيج من الياسمين وأيضا الباتشولي، البخور والفانيلا السوداء. هذا الخليط كيعطينا عطر ناعم وجذاب في نفس الوقت. بهذا حلقتنا غتكون وصلت للنهايه ديالها. نتمنى كيف ما العاده انكم تكونوا استفدتوا من الفقرات اللي قدمنا لكم. ما تنساوش الا بغيتوا تشاركوا معنا في فقره غلوكينغ فما عليكم الا اتصلوا بالبرنامج ولا شاركوا في لي جو كونكور في صفحه البرنامج زينة زين على فيسبوك، ويمكن لكم تربحوا بالعديد من الهدايا عباره عن مستحضرات جميل. نتلاقاكم الاسبوع المقبل في حلقه جديده وجوله جديده في الجمال والموضه مع برنامجكم زينة زين.